وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. بارك الله. وإن عاقبتم فعاقبوا
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين وإن وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك واصبر وما صبرك إلا بالله واصبر وما صبرك إلا واصبر وما صبرك إلا بالله واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن إن الله
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون في دين الله بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان إذا माशाअल्लाह हमारे कुलूब व अज़ान को मुनव्वर फरमा रहे थे जमहूरिया मोज़म्बिक के कारी अल-मुक़री फ़ज़ीलतुश शेख कारी मोहम्मद ज़करिया नूर दामत बरकातुहुमुल क़ुद्सिया। इंशाअल्लाह दारुल उलूम नूरानी के 6 बच्चों की